شو هي ياسمين؟ نور على هوا. يلا نروح. خدي سارة ونروح كل يوم في الشغل. يلا. كيف؟ مثل ما سمعت. شو عم تحكي؟ حاسة نفسي والله حتى جاوبني عليه بصراحة. معلش في عمرك؟ هذا هو السؤال. ايه هذا هو، جاوبني. يا سيدي انت في عمري. وإذا أنا إجيت حبيت أعمل كشف. خطرتك ممكن الكذب. انت شو بتحكي؟ هذا الحكي كان لازم أسمعه منك، بس اللي بيزعل إني سمعته من صوفي. لحظة. بفهم منك انه مين خبر الصوفي؟ والله شيء حلو كثير. مو المشكلة إذا لي خبرت صوفي، المشكلة إنك أنت ما خبرتني. ليش هيك عملت؟ هيك كان لازم. ليك أوس.